تفضل، فوت فوت فوت. والله يا استاذ ما عملت شيء يا استاذ. السلام عليكم. خير يا استاذ، شو في؟ مالهم هدول؟ يا استاذ هدول الطلاب اللي في المدرسة عندك سألتهم سؤال، بقول لهم مين اللي قتل هتلر؟ ما حدا عرف يجاوب عن هذا السؤال، فجبت لك هدول الاثنين عينة حتى تشوف شو الجواب اللي عندهم. الاستاذ عبد تفضل، مين اللي قتل هتلر يا استاذ عبد؟ وحياة الله يا استاذ، وحياة الله ما بعرف. طب اهدى، تعيط شهدة، مين اللي قتل هتلر؟ شو بعرفني يا استاذ، انا امبارح كنت غايب. كان غايب، بقول لك بعرفش مين اللي قتل هتلر. شو يا نضال؟ والله يا استاذ اليومين انا جاي هون على المدرسة نقلوا لي راشدين عروني، والله لو شفته ما بعرفه. يعني عشان لك يومين منقول على المدرسة بتعرف مين اللي قتل والله ما هتلر؟ بعرف شيء ولا بعرفه. تفضل يا استاذ، تفضل. سامع جواباتهم يا استاذ؟ انت يا بني انت وياه متاكدين انكم بتعرفوش انه قتل هتلر؟ والله ما بعرف يا استاذ. ولا حدا بيعرف عن الموضوع؟ والله ما بعرف شفته. اذا بتعرفوا تخافوش عم احكوا لنا. والله ما بعرف، والله لا بعرف اللي احكي. شو بعرفنا لا يكسر ايده القتل. شو بعرفنا؟ انت يا استاذ هذا مؤاخذة يعني ما تفهميش غلط، انت متأكد انه قتل عندنا هون في المدرسة؟